بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. शेख सुलेमान शिहाब से खुराए मिसर। حياك الله. ما شاء الله. الله أكبر. نعرة تكبير. بسم الله الرحمن الرحيم. جميل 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 ما شاء الله. الله الله الله. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ربك عبده زكريا. نعرة تكبير. نعرة تكبير. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا. ما شاء الله. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. ما شاء الله.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. ما شاء الله، بارك الله في صوتك يا حبيبي. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ذكرتنا بشيوخنا القدماء رحمهم الله تعالى عليهم اجمعين. كان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. نعرے تکبیر، نعرے تکبیر. شیخ سلیمان شہاب صاحب، قرائے مصر. إذ نادى ربه نداء خفيا. الله. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. الله ما شاء الله. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. سبحان الله، حياك الله، بارك الله في صوتك. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا. ما شاء الله. وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. ما شاء الله. وإني خفت الموالي
وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا